الفيديو رح يكون عن تحدي الشيبسات. حبينا نذكركم انه رح يكون في السحب تاعت مسابقة ال100,000 الجمعة الجاية، ورح نخليكم رابط المسابقة تحت بصندوق الوصف، واللي ما اشترك يشترك هلا. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا like و subscribe للقناة، وكمان تضغطوا زر الاشعارات حيكون بالشاشة وتحت الفيديو جنب ال subscribe. ويلا نبلش. اللعبة عبارة عن في 12 نوع من شيبس ليز. مثلا رح تغمض عيونها بهدول العيون، بعدين رح اختار لها اي نكهة هي رح تاكلها، حيكون لها 10 ثواني عشان تحزر شو هي النكهة، اذا ما حزرتها بتخسر، اذا حزرتها بيكون لها النقطة. الفايز اللي بيجمع اكثر نقاط، اللي ما بيجمع كثير هو يعني خسران. رح نلعب حجر ورقة مقص مرة. يلا. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. ياي انا فزت، يعني ريان هي رح تغمض. okay انا رح شو بدي اختار؟ بختار okay. انا اول ما بدي اكل رح تحطي 10 ثواني بعدين اكل، صح؟ استني. okay امسكي بدك اياها هلا، استني شوي خليني ابلش. 1 2 يلا. جبنة تشيدر. جبنة. خطأ خطأ. 1. فلفل اسود. خسرتي. خطأ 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 خطأ. افتحي. عرفتها. لبنة ونعناع. طيب هلا دور روان وانا حختار لها. بسم الله. خايفة كثير. حاعطيك حبة بس ما تاكليها. okay استني. استني، اوعك اوعك تاكليها. 1 2 3 كلي. الاخضر. ماكس الاخضر. خلص الاخضر. ما تشوفي اي نوع غلط بالملح والخل. لا لا مالح كثير يا ريان. امسكي ريان، ما تاكلي هلا، استني بلشي. نكهة غريبة. بتكون الفوزي اللبنانية من فوزي اللبنانية. فوزي اللبنانية. صح صح صح. اختار لروان. غمضي منيح منيح غمضت. يلا مبين صح؟ مش مبين ولا شيء، ايش بدي احلف لك؟ استني او شعري، استني امسكي وما تكسري. جاهزة؟ 1 2 3. شو هذا؟ 3 2 1 0. انا هلا 1 point، هي 0. اختار. شديه عشان تصدقي، شديه شديه. ما بدي شديه. ها. okay امسكي امسكي. 1 2 بلشي. ليش بالطماطم؟ خطأ خطأ. الفلفل الحار. خطأ. 3 2 1. خسرتي. بالملح. هذه دايما كنت تاكليه، نسيتي طعمه؟ يلا اختاري. استني لا تاكلي. 1 2 3 كلي. احكي. 5 4. لا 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 لا. ولا كده. خلص خلص ال timer. اختار لريان. اي. وينك؟ اصبري، امسكي. 1 2 بلشي بلشي. ناقص فلفل حار. هلا دوري انا اختار لها يعني. امسكي، جاهزة؟ 1 2 3. فول نوم جبنة الأصلية. صح. يعني حق اني اكل وحدة. اخترت لريان. امسكي يلا كلي. ناس بجبنة شجر. صح صح، يعني ما ضل غير جبنة كثير قوية. قوية كثير. صراحة. أنا كثير خايفة. شوفوا غيره. شوف يلا. كشب بالطماطم. صح. ليز ليز. صح. هختار لريان okay امسكي بلشي. بس فلفل حار. بس فلفل حار. صح. so لانه هلا ضل واحد وروان اكيد خلص عرفته، مشان هيك انا حختار واحد من المفتوحين. امسكي. okay كلي. الجبنة الأصلية. صح. فرن. صح. اخترت. okay استني، امسكي ما تشمي. يلا. جبنة شيدر من ماكس. صح. يعني مبين طبعا. هلا الفائز هو انا، لانه انا 5 صح وهي 3، هو انا الفائز. وهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وحبيتوه. اذا حبيتوا ما تنسوا like، subscribe. وكمان اضغطوا على زر الاشعارات، comment، و share. Bye.